السلام عليكم ورحمة الله. مع أبرز توقعات عالمة الفلك اللبنانية ليلى عبد اللطيف للنصف الثاني من عام 2026 محليا وعربيا وعالميا. في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة، حيث شهدت الإطلالات الإعلامية الأخيرة لخبيرة التوقعات ليلى عبد اللطيف، لا سيما في لقاءاتها لقناة الجديد، سلسلة من التوقعات البارزة والمثيرة للجدل للنصف الثاني من عام 2026 والسنوات القريبة المحيطة به. وجاءت التوقعات مقسمة على المستويات المحلية والعربية والعالمية. أولاً، التوقعات المحلية، حيث تتوقع ليلى عبد اللطيف توسع ومواجهات شاقة. توقعت استمرار وتكثيف بعض الغارات والضربات الموجعة التي تؤثر بشكل مباشر على البنية التحتية وخاصة شبكات الكهرباء والاتصالات في لبنان، مما يعيد البلاد إلى أوقات صعبة لفترة مؤقتة. كما توقعت ليلى عبد اللطيف مسار المفاوضات وسلاح الحرب، حيث أشارت إلى أن المفاوضات الجارية ستشهد أحداثا مفاجئة في لبنان تتبدل معها المسارات، مؤكدة أنه لن يكون هناك تسليم أو نزع لسلاح حزب الله إلا عبر تفاوض مباشر واتفاقيات تضمن الحصول على ضمانات ثابتة تمنع الاعتداءات. ثالثاً، الدعوة للزراعة والتخزين، حيث طالبت اللبنانيين بالعودة إلى الأرض وزراعتها وتخزين المياه تحسباً لأزمات جفاف وغذاء عالمية قد تؤثر على المنطقة. أما في مصر، حيث توقعت ليلى عبد اللطيف صعود الاقتصاد المصري ليتخطى الكثير من العقبات عبر استثمارات ومشاريع ضخمة متنوعة تغزو الأسواق بشكل لافت. وقد تحدثت ليلى عبد اللطيف عن قيام القيادة العسكرية والأمنية المصرية بمهمة كبرى داخل إحدى المحافظات لحمايتها وإحباط مخطط أو عمل أمني كان يوصف بالخطير. عن المستوى العربي، تتنبأ ليلى عبد اللطيف في الملف السوري والوساطة القطرية، حيث ترى أن دولة قطر ستلعب دورا سياسيا هو الأكبر لها عبر البوابتين السورية واللبنانية، وستقدم دعما بارزا لجهود الاستقرار والتنفيذ السياسي والاقتصادي في سوريا. وقد وصفت ليلى عبد اللطيف الدول التي تمتلك مخزونات ضخمة من الطاقة والذهب والغذاء، وعلى رأسها السعودية والإمارات، بأنها ستكون الأكثر أمانا ونجاة من الأزمات الاقتصادية والسياسية التي تجتاح العالم. أما عن قضايا الرأي العام، فقد توقعت ليلى عبد اللطيف سقوط عقل مدبر لعصابة دولية تتاجر بالأعضاء البشرية، مما يسبب بلبلة في الشارع العربي إثر الكشف عن أسماء شخصيات معروفة ستصبح خلف القضبان. وقد حذرت ليلى عبد اللطيف من تصاعد دخان أسود جراء تفجير مخيف قد يطال مركز حكومي في دولة عربية دون تسمية الاسم، فضلا عن مخاوف من مخططات لزرع الفتنة تستهدف بعض المساجد والكنائس حول العالم. أما عن التوقعات العالمية والاقتصادية، فتشير ليلى عبد اللطيف بنكسة الدولار وصعود المعادن، حيث حذرت بشدة من الاعتماد الكلي على الدولار الأمريكي، متوقعة مواجهة لنكسة قوية وتراجع في الفوائد، مما يضع الاقتصاد الأمريكي أمام أزمة خانقة. وفي المقابل، نصحت بالاستثمار في الذهب والفضة، متوقعة قفزات عالمية جنونية في أسعار الذهب على المدى البعيد مع مكاسب استثنائية للفضة. تتنبأ ليلى عبد اللطيف وتشير للمواجهات الإيرانية الإسرائيلية،
حيث توقعت سيدة التوقعات تجدد الصراع بشكل مباشر واستخدام الطائرات المسيرة بين الطرفين لضرب بعض المنشآت، لكنها استبعدت تماما الحل العسكري للملف النووي أو استخدام السلاح النووي، مؤكدة أن النهاية ستكون عبر الاتفاقيات والمفاوضات برعاية وضغوط أمريكية. على العرش البريطاني توقعت ليلى عبد اللطيف تدهور حرج في الحالة الصحية للملك تشارلز ودخوله المستشفى مع ملامح لانتقال السلطة أو تسلم الأمير ويليام للعرش. أما عن الأوبئة والتهديدات الصحية الجديدة، تقول ليلى عبد اللطيف وتحذر من ظهور فيروس أو جائحة جديدة مرتبطة بالخفافيش تؤثر على الرئة والدماغ بشكل أشد من كوفيد، مما قد يعيد مظاهر الإرباك لمنظمة الصحة العالمية، بالإضافة إلى عودة أمراض قديمة في بعض القارات في أفريقيا مثل الكوليرا والسل. وعن الكوارث الطبيعية تتحدث ليلى عبد اللطيف عن موجات حرائق ضخمة تلتهم مدنا بأكملها في أوروبا وأمريكا وبعض دول آسيا، إلى جانب تحذير خاص من كارثة طبيعية تسونامي يضرب ولايات أمريكية لا سيما ولاية ميامي، فضلا عن مواجهة سنغافورة لأزمة طبيعية وصحية تستغيث على إثرها العالم. عن أزمات الصرافات الآلية وشبكات البنوك توقعت ليلى عبد اللطيف حدوث أعطال مفاجئة وتوقف لماكينات السحب المالي لأحداث طارئة أو هجمات سبرانية، مما يتسبب في حالات الفوضى والتكسير والشغب من قبل المواطنين نحو العالم. كما تشير ليلى عبد اللطيف أيضا إلى توقعات خطيرة مع النصف الثاني من عام 2026، وخاصة في لقاءاتها التلفزيونية، حيث تتوقع توسع مواجهات شاقة ومسار المفاوضات وسلاح الحرب، الدعوة للبنانيين للزراعة والتخزين. القمة الاقتصادية تتوقع صعود الاقتصاد المصري ليتخطى العقبات، مهمة عسكرية تقوم بها القيادة العسكرية، الملف السوري ووساطة قطرية، النجاة الاقتصادية وصعود الذهب وأيضا انهيار الدولار. كل هذه التوقعات التي توقعتها ليلى عبد اللطيف للنصف الثاني من عام 2026. في النهاية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. شكرا لكم وإلى اللقاء.